السلام عليكم وليدات، كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا شابيتر الثانيه اللي هي لي نومبر اون اكريتور فراكسيونير، الاعداد على شكل كتابه كسريه. دابا اول حاجه غادي نشوفوا التعريف ديال الكوسيون. شنو هو الكوسيون؟ ندوزو دابا التعريف ديال الكوسيون: A et B de nombres décimaux avec B différent de 0. قال لينا هنايا A et B هما جوج اعداد عشريه بحيث B خاصها تكون كتخالف لينا 0. قال لك دابا A sur B est une écriture fractionnaire، يعني A على B هي كتابه كسريه. A représente le numérateur اللي هو البسط et B le dénominateur اللي هو المقام. دونك دابا عندنا A sur B هو لو كوسيون دو A par B، ou bien كنكتبوه على شكل A على B أو A مقسومة على B. دابا غادي نشوفو الغومارك: لو كوسيون دو دو نومبر اونتي est une fraction، يعني الكوسيون ديال واحد جوج أعداد صحيحة هي فراكسيون، يعني هو عدد كسري. لا ديفيزيون باغ زيرو اي امبوسيبل، يعني ما يمكنش نقولوا مثلا 3 على زيرو راه هي اون فراكسيون، راه هو عدد كسري، ما يمكنش. دابا غادي تشوفوا هاد ليكزامبل، غادي تفهموا هنايا الغومارك مزيان. عندنا 5 على 3 اي اون اكريتور فراكسيونير، سي اوسي اون فراكسيون، يعني قال لك 5 على 3 هي كتابه كسريه وايضا كتسمى عدد كسري فراكسيون. 5 على 3 حيت علاش عندنا 5 اونتي و 3 اونتي، دو نومبر لو كوسيون دو دو نومبر اونتي. دابا ليكزامبل الثاني عندنا هنايا 3.5 مقسومه على 0.4 est une écriture شي فراكسيونير مي ني با اون فراكسيون. علاش؟ حيت هي هادو 3.5 هي عدد عشري ماشي عدد صحيح طبيعي. دابا غادي نشوفوا ليغاليتي ديال دي كوسيون. دابا غنشوفوا القاعده الاولى، قالك on ne change pas un quotient lorsque on multiplie ou on divise son numérateur et son dénominateur par un même nombre non nul. يعني قالك الكوسيون ديالنا كيبقى هو الا ضربنا ولا قسمنا في نفس العدد في البسط والمقام ما كيتبدلش، كيبقى هو. هنا عندنا autrement dit a b et k هما des nombres décimaux tels que b différent de 0، يعني كتخالف 0، et k حتى هي différent de 0. قال لك a sur b كتساوي k مضروبه في a sur b مضروبه في k، يعني كيبقى نفس الكوسيون كي a sur b اللي هي ضربنا في k في البسط كنضربو k في المقام كتبقى بحال بحال. عاوتاني بالنسبه للقسمه الا قسمنا على k والبسط وقسمنا ك على المقام حتى هو كيبقى نفس الكوسيون ما كيتبدلش. هنا عندنا اكزامبل باش نفهموا هاد القاعده الاولى. عندنا 12 على 8، غادي نديرو نفكوها. 12 اللي هي 3 مضروبه في 4 مقسومه 8 اللي هي 2 مضروبه في 4 صافي، وكنختزلوا بالعدد 4 اللي هي 3 على 2. دونك دابا عندنا 12 على 8 كتساوي لينا 3 على 2. المثال الثاني عندنا 12 على 8 غادي نقسمو على 4، نديرو 12 مقسومه على 4 على 8 مقسومه على 4 كنختزلوا ب4 كتبقى لينا 12 على 8 اللي هي 3 على 2. دابا غادي نمشيو للكومباريزون ديال لي فراكسيون. دابا غادي نشوفوا اول مقارنه اللي غتكون ميم dénominateur، يعني نفس المقام عندهم. قالك pour comparer deux nombres en écriture fractionnaire de même dénominateur, on compare leur numérateur le plus grand celui qui a le plus grand numérateur. يعني دابا اللي غيكون كبير في دوك الاعداد الكسريه عندنا جوج كتابات كسريه اللي غيكون فيهم كبير وهما عندهم نفس المقام، غنشوفوا البسط ديالهم، غنقارنوا البسط ديالهم. اللي كبير في البسط ديالو غادي يكون هو الكبير. واش فهمتوا؟ غنشوفوا حنا دابا واحد ليكزامبل غادي يبين لكم.
نشوفو دابا هاد ليكزومبل اللي هو 5 على 7 كبر من 4 على 7 كاغ 5 كبر من 4 عندهم نفس المقام، يعني خاصنا نقارنو البسط. عندنا 5 كبر من 4. المثال الثاني عندنا 2.5 و4.1. دونك عندنا 4.1 كبار من 2.5، يعني غنديرو 2.5 صغر من 4.1 حيت هما عندهم نفس المقام. كنمشيو نقارنو البسط ديالهم. دابا غادي ندوزو للكومباريزون الثانيه. قالك avec des dénominateurs différents pour comparer deux nombres en écriture fractionnaire de dénominateurs différents, on commence l'écriture avec un dénominateur commun. Oui, on applique la règle précédente. هاد القاعده اش كتقول لنا؟ كتقول لنا الا كانوا عندهم واحد جوج كتابات كسريه عندهم المقام مختلف ماشي بحال بحال، خاصنا نديرو توحيد المقام، خاصنا يكون عندهم نفس المقام. من بعد كنطبقوا العلاقه اللي شفنا قبل، القاعده اللي شفنا قبل. يعني ملي كيكونوا عندهم مقامات بحال بحال كنقارنوا البسط ديالهم. غنشوفوا ليكزومبل وغتفهموا. دابا في هذا المثال باش نقارنوا بين 3 على 2 و 5 على 6، اول حاجه خاصنا نوحدوا ليهم المقام. يعني خاصنا نوحدوا ليهم المقام. كنشوفوا المقام الاولاني فيه 2 والاخر 6، دونك نقدروا داك 3 على 2 نحولوه واحد الكتابه اللي غيكون عنده نفس المقام، اللي هو 3 على 2 كتساوي، غنضربوا البسط والمقام في 3. 3 في 3 مقسومه على 2 مضروبه في 3 اللي هي 9 على 6. دابا عندنا 9 على 6 و5 على 6 عندهم مقامات موحده. دونك دابا غادي نقارنوا البسط ديالهم. البسط ديالهم عندنا 9 كبر من 5، يعني غتكون 9 على 6 كبر من 5 على 6. دابا اخر قاعده قال لك الا كان عندنا a et b de nombre décimaux avec b différent de 0. قال لك سي a صغر من b الا كانت inférieur de b alors a على b inférieur de 1. هادو واحد القواعد خاصكم المهم تدخلوهم راسكم حفظوهم. سي a supérieur à b، a كبر من b alors a على b كبر من 1. نشوفوا هاد ليكزامبل. هنا في هاد ليكزامبل عندنا 2016 صغر من 2018، الوغ 2016 مقسومه على 2018 فهي اصغر من 1. في المثال الثاني عندنا 2021 كبر من 2018، الوغ 2021 على 2018 فهي كبر من 1. دابا سالينا الدرس. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشابيتر مزيان، وغادي نديرو فيها ان شاء الله تمارين في الحصه الجايه.